أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر والعصر إن الإنسان إن الإنسان لفي خسر لفي خسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر بالصبر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم.